أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. فصبر
صبر جميل. ये छेड़े ने भी एक जगह पे रखते फिर तंग है काम से तो पढ़ाया नहीं जाना डाडो को एक जगह तक क्लास जाता है فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قال يا الله عليم بما والله عليم بما
المكذبين وَلِنُعَلِّمَهُ